شيبان اسم علم مذكر عربي قديم معناه الأبيض أو العجوز الشائب أو البارد المثلج، ويسمى به شهر كانون الأول أو يناير لبياضه بالثلوج، والألف والنون بالصفة المشبهة. وشيبان آخر ملوك الدولة الطولونية، توفي 292 للهجرة. وهذا المعنى موجود بالكامل في وصف الفيديو في الأسفل، كما يمكنكم الاشتراك في صفحتي الفيسبوك والإنستغرام لقناة تصميم الأسماء، وهي موجودة في الوصف أيضاً.